عزيز علينا تاني. النعناع عطية أخرى. مرا كبيرة جداتي. مرا كبيرة تا واحد ما لا عندك 30. انت خارجين لك في عودك انت. زيدي قدام تعال تتابع. سيمو حزن. التسويق على حساب نجيب لها. ما عرفت وقيلا. شو ولا كان قلت قال لي واش ينقص، قلت لي ما عرفتش واش. على حساب نقص واحد شوية الصوت، نقص الصوت ولعب. غنزيد عليك خديجة، خليني نكب خديجة. هنايا خليني امي ما كتكحز. وحشنا. الله يشد لكم فيها يا رب. ما كانش 10 ايام وقيله باش خرجت. ما كانش 10 ايام. انا غدا 14 يوم باش خرجتوا. ها وعدنا حنايا زربتو. والله ما كنا تيجي مع. شهدوا عليهم المشاهدين، شهدوا عليهم. والله ما كان اختي نعيمه نقعدوا تسمع. عارفه اللي كاين والله. ما سمعتيش قبيلة بودنك. راني سمعت واش غدير. والله الا راه كتعيط وتهز. كانت عند مرت خويا كنا مهنيين من جهتها، ملي مشات للدار بقى عقل معاها. اي والله كل واحد يخلي له ميمتو. امين يا رب. زينب انت اش يا ابو عبد الله؟ خليها يدير كرسي وقيلا دار الركبة. انا نكب خديجة القهوة. طلع كنت واقفة. القهوة باش الصبر. درت الحليب اللي بغى الحليب. ما كاينش عايشه بحليب غير قوي عليك الخير. تبغونا نشربو مع اللي بغى عاد كبي له، ما بغاش قرب قرب. زيد هنا. كبيري او بالحليب. كل شيء خديجة ماشي عاد سيمو هو كيرد والله هلا حنا كاع يعني ما كاينش يتيم حنا كاين حتى عندك تشدي اسامة. لا ما نشدوش. لا ماشي مشكل ما تخافش انا بغيت. قوي عليك الخير. نتوما مالي الخير خديجة، خير في داركم سابق. تبارك الله على المتبعين ديال اختي نعيمه، حنا مازال معاها كما تغدينا ودابا حنا كنديرو كسكروط. مرحبا بكم. نتوما مالي الخير ما تكونوا معنا في هاد البليصه مباردين في المرح. انت خيار. تنطلب من الله ان شاء الله يسهل عليها في هاد البويته طاليهم مسكينه وتستر من الشمس. امين خديجة. راه الشيح والريح فيها مسكينه. والحمد لله. والله العظيم اخوتي عندها جوج بويتات مسكينه هي اللي راهم عندها. اللهم الا جات الشتا فيها والا جا البرد فيها. راه كيشوفوا تعالى. كلشي، كيشوفوا كلشي. يشاف يفاجئها عليها ويرطب عليها القلوب. امين. ويسترها ما السر للسلبي. الناس هي كتحز. كاع اللي وقف مع هاد المراة اللهم تعالى يوقف معاه. هادشي اللي كنتمنى لكم. امين يا رب. والدينا خديجة. والله الله يرحمها. حنا الناس دراوش كنموت عليهم وكيبقاو لي في قلبي تنموت. واخا ما دقتهاش. يشرب السوسه. كاع ما مشينا للقهوة. يدير السكر راسه. ديالك تعجبوش الحيوان اني. ايوا اخوتي المشاهدين كما تشوفوا مرحبا بهاد الناس ومرحبا بكم جميعا، والله يحفظكم ويستركم ويسر امركم يا ربي. وراه هاد الناس راهم الله اللي مطالع بمعزتهم والله اللي مطالع بفرحتهم. والله العظيم لينا الشرف اللي الله شرفونا. يشافيك حتى انت من جيلتك. امين. الله يشافيك مسكين والله ما كيقاد واحد الرجل يزيد. محمد غاديين هما مهما في الدورة الاولى قلت لي مرة، قلت لي راه ضروري غتطلق عندك، راه هذا هو الخط ديالي. ما يمكنش نوصلوا هنا. لا حنا ملي كنا هوادين في ملي تيزنيت. كنا هابطين من اكادير وملي قلت لكم صونيت على فاطمة الزهراء. حيت ما كنحطش التليفون، ما كنهزش التليفون. ملي كنتو عند رشيد قلت لها عاوني راه جاية. سيدي بنار. قلت لكم. لا حيت التليفون ما كنهزوش بزاف. حدا سيدي اسماعيل قلت لها صوني عليهم راه ديالنا واحد ديالهم. ها سيدي بنور بعيد عليهم. اللي سيدي بنور راه 20 كيلو. نقول هذا ابو عبد لا لا عاونات. 4 العاونات عقلت قلت لها راه هنا قرا. اسامة هنا قرا العمالة ديال سيدي. هذا ابو عبد الله. لحقتها لهذيك الحاجة مسكينه. هاي اختي نعيمه شي مرة غادا بالكروسه مع راسنا تقول ها هو راه فيديو. تعبوني انا اللي عندك يا كتضحك ورا هذيك الحاجة. ليش عندي كلشي عندكم في الله لا صراحة. عشت عيني انا. ورا هذيك الحاجة مسكينه اول مرة غتجي تدخل السوق. هذه اللي شفتوها عندنا اليوم. هذيك اللي شفتوها قالت لك داخله السوق، قالت صافي راه غادي عن انا عنقيهم غادي عنزلهم ذاك راه تبان لي راه الكرويله ضحك ضحك قالت لك ويلي. الله يعمرها. لا ولدها قال لها عيط لفاطمة الزهراء اللي كانت في السوق تجي عندنا، قالت لي غنكون هاني راه عارفه الكروسه ديالتهم ما نوصل غنوريكم فين هي. قالت لك مني هودت للسوق، مني هودت للسوق صدمت، حيت السوق راه مجموعي فيه الدنيا كاملة الدواور. امك فين واحد القنت كل طالقين الحمير بحال الكرويله. مني قال لها ولدها ورينا باركين كاتبينها تما هما. السوق كامل باركين حتى كتبوا لها قعدوا والله اسامة اقسم بالله اول ما جا قال هذوك الناس دار ندوز عندهم. الله يكبر به. الله يرضي عليك. حي سميتو مرحبا سيدي سفيان. سفيان قال لي عندي عزيز بزاف. الله يعزنا والله العظيم وليد. الله يفرحنا. فرحنا بكم ونتوما خويا. فرحتونا عندنا، فرحتونا الله يجعل الله تعالى يفرحنا. عليك انت ويعطيك ما الله كتمنى انت وخير. يفرحكم يا ربي ونفرحوا معاكم. وعندها وليد خور تبارك الله، الله يعمرها سلعه، خليها وليداتها وبهاد البنية. امين الله يكبر بك. بغيتي القهوة تا الحليب؟ خالتي نعيمه من عبد الله. هذيك ما تسول عليا. اول مرة نمشي. اول مرة جعان. مشينا اول مرة. باش طيب جابهم هنا. طيب اول مرة. اش كنت جيت ضروري انت بلادنا خلي تلاقينا بهم في الحكامه. محمد قهوة بالحليب؟ ليك ليك. اول مرة اش بغيتي؟ اجي نقول لك اول مرة جيتي عندنا بقيتي كتبكي انت وخديجة. يا كتبكي وانت كتبكي. الله يرحم لها راني عاقلة الوالدين. الجلابه بحال الصورة مسكين الضعف ديال با سبحان الله شوية طويل عليه. سبحان الله العظيم. اقسم بالله دوك البكا ما بغاش يحيد المقال. الله يرحم لك جاب لي الوالدين. بحال الا با عاش وجا قدام. الله يبارك فيك. الله يسلمك. اقسم بالله عمرها سبعة مسكين راجل درويش ومراة درويشه وطفله درويشه الدراري دراويش كلشي درويش. صوري خذي راحتك ولا بتاعنا. كان هذه شحال قال لك يقول لك كتخليونا درر درر. كنصوروا ولات عندك المناعة. كيقول لك كيقول لي الماكلة عمرنا كليناها سخونة كلشي بارد. دابا في الصهد واخا تحطها ما كتبردش. البرد كتسقع. الحمد لله الحمد لله اللهم لك الحمد. لازم على طرف الخبز ماشي على شي حاجة خايبة ولا التفاهم خيار مني انا. ولا داك الشيء نقي كان انسان العائلة مجموعة. اللهم لك الحمد والشكر يا رب. سفيان يلا شي معنا. مرحبا بك. طالب عليها يديروك الفوق، يديروك الفوق شد ليهم. لا لا يركب بلاصة المخيره قال. راك تلاقي لقينا كلاب سكنوا معاهم تما ولاو شحال من والله الا مرحبا بك. قال لي زوينة البلاد وولفت هي من صافي يجي حداها. عجبتك عيسى؟ والله الا سولها ديما كانت ديال ما عندنا دابا نضربوا تهنينا. بالفرحات عليه يسقي. تهنينا دابا. كنسقيو كرام في النهار. غير الشرق هو ما عقلش فيه السقي. انت حنا كنا انا مسكين حنا كنا نديروا العدة ونجبدوا البير. شي دابا من تكون عندنا شي مناسبة البير غركب البومبو عمر لي قدك جوج الرجال كفيوها. لا تفرقت مزيان والله الا مزيان. اش تما ملي مشينا ليها تشوف الناس الناس والله الا كلشي دايرها تما دارهم جوج جيران. هي لا كانت اللي دارها عبد العزيز داروها النص العاميرات قاعد كلشي دايرها. والله الا زوينة تشبع الدوار داروها الناس. مزيان نخدم ليكم. داروها قبل من هذاك مول الحانوت. يخدمك الشريج. الشريج فيه واحد 600 علوش وهي لا كانت امكانيات. الشريج يعمر حنا عندنا في الدار. يخدم لك داك الشريج وتعمري وتنسي. زعما نحضروه ونديروه كبير. الشريج الشريج تبنيه كيفاش بحال الشريج. هذا الشريج هو قدامنا ماشي. عرفت كيحفروا يحفروه كيمشي يحفروا بالسيمه بحال هذا بحال البيت وكيتليسا وتليسي كتبقاي تعمري بالماء. حنا دابا كيجينا الماء من الشريج. من الشريج كيطلع الماء من البير ويطلع للشريج ويهبط. كاين قبل الكوزينة تدوريها بالطوبيه. هذاك اللي درتي انا كاين السيمه ديال ال piscine. غندير لكم la piscine وليد خال 200 درهم. جاتك لا جاتك. قلتي عندنا الا بغيتي تعومي 200 درهم. الله يلا خوتي نخليكم. كيطلع الماء من الشريج عاد يتفرق على الدور. خوتي المتتبعين شدوا لي على العكسه العكسه العكسه. راه قالوا لي حيدها قلت لهم كنصلي معنا. بصح معنا لا تتاثر ما عندناش نحيدها وبيجا متخدمة بصح. حياتنا غامرة كبيرة، تزوجنا ورجعت الله عطانا. باقا صغيرة الحمد لله. الشاب هذا كان بداية. اجري عليها غد. مشينا هما. كويس. يلا خويا.